لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله تسرى كلمة تمجيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. चौथा कलिमा तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु युहयी व युमीतु وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. मेरे प्यारे बच्चों